كاس افريقيا ديال المغرب. الخوت، وشكون عقل على هذا الفيديو هذا؟ انا نخلي لكم هنايا، ومبروك على المغاربة كاملين. خوت، حنا تصدمنا صراحه، هي هذه، تصدمنا. الكاس راه كان ديالنا، واليوم انتم شفتوا شنو وقع في المباراة كامله. في الاخر تقلب كلشي. راه انتم كنتوا ساقين فيا من الاول حتى الاخر، وقلت لكم الكاس الافريقية ديال المغرب وغادي يكون ديال المغرب، كما الكاس ديال العرب جبتهم كاملين حتى الاخر وقلت لكم كاس ديال العرب، داكشي اللي كان. وكاس افريقيا كذلك قلت لكم راه الكاس ديال المغرب، وجبت لكم النتيجات كاملين من الاول حتى الاخر ديال كاس العرب، وقلت لكم الكاس ديال العرب، وانا كنت مأكد 100% الكاس ديال العرب. في الاخري ماشي انا كنت مأكد، بزاف الناس كانوا مأكدين، والتوقعات ديالي الحمد لله كاملين جاو هادوك. ولكن نتوما شفتوا اليوم شنو وقع، في اخر لحظة تقلب كلشي. انا في يدي في الاخر نشرتكم التصويره، قلت لكم صافي راه الخوت ما بقاش الكاس ديالنا، لانه وقع تما التخرويض. ولكن كنقول لكم الخوت، من هادشي كامل كنقول لكم واخا داوه اليوم، واخا السنغال داوه اليوم، راه ماشي ديالهم كاس، ماشي ديالهم كاس، الكاس ديال المغرب وغادي يبقى ديال المغرب. وعقلوا على هاد الهضره، الكاس راه غادي يرجع. شتي الكاس ديال اللي داوه السنغال راه غادي يديوه المغرب وغادي يرجع للمغرب، وقولوا انور قالها، غادي يرجع للمغرب باش ما كان، غادي يرجع للمغرب لانه في الاصل كان ديال المغرب وغادي يبقى ديال المغرب. هادشي كامل اللي وقع يعني في الاخر احتجاجات وداكشي كامل اللي شفتو اليوم، واللي كان المغاربة كاملين اليوم تعصبوا. انا تلاقيت دابا ملي كنت ماجي، تلاقيت كلشي معصب، كلشي ماجي على الاعصاب ديالو، كلشي ماجي، المهم كلشي على الاعصاب ديالو. كاين بعض منهم كيقولوا لي انور حنايا كنا تايقين، قلتي لنا الكاس ديالنا، فرحتينا وكذا، وكنا تايقين بان الكاس ديال المغرب وفي الاخر داوه. كنقول لهم اخوتي راه انا مأكد راه كان الكاس ديال المغرب، والتوقعات ديالي كاملين صدقوا. و نتوما شفتوا شنو وقع، كلشي تقلب في الاخر، كلشي تقلب. وقلت لهم الكاس راه ديالنا وغادي يبقى ديالنا، يا داوه دابا يا ما داوهش، ولكن الكاس غادي يرجع، والكاس غادي يجي واحد الوقت وغادي يرجع الخوت. الكاس ديال المغرب وغادي يبقى ديال المغرب. هادشي اللي كاين الخوت، وتا واحد ما يتعصب، وكيبقاو توقعات وانتم ما تعصبوش. والكره هي هذه، مرة رابحين مرة غالبين، ولكن حنايا مظلومين اليوم، كنا مظلومين الخوت صراحه، هي هذه. والكاس راه ديال المغرب. تبارك الله عليكم.